هلا والله بالشباب، شو اخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. وياكم ثور 119، واليوم رجعنا لكم فيديو جديد وحلقة جديدة وبسيرفر جديد. هاي السلسلة يا شباب راح تصير سنجل بلاير بلعبة ماينكرافت. فيب لا تنسى لايك والاشتراك. يلا خلينا نبدأ. اوكي شباب، شباب، رابط قناتي الثانية، القناة الثانية مال شروحات ماينكرافت. ان شاء الله باكر انشر لكم فيديو، والتنزيل راح يكون يوميا. يوميا راح يكون الساعة بالخمسة العصر، بالخمسة او 4:30. كتبولي بالتعليقات تبي الساعة قوم انزل. يب، خلنا اول شي نسوي الادوات. فاوكي شباب، هسه نجمع الكابلستون. نجمع تقريبا هيك، نجمع 20 وحدة كافية. نصعد بالديارت، نصعد. ماكو داعي خوف هيك اسوي، ماكو داعي. نجي هنا ونسوي لنا ادوات سيف والبيكاكس، الاكس، الشفل. اوكي شباب، خلينا نجمع لحم الخروف، ونطبخه، نسوي لنا فرن همينه. نجيب هاي الدجاجة نقتلها، نجيب اللحم، ونجيب البقرة تاع الخروف. شباب اجمع اللحم وارجعكم. شباب هذا الجبل حلو، يمكن راح ابني بيتي هنا. هو الحلقة راح تجي اسوي بيتي هنا بالجبل. والله حلو الجبل وحد كبير همينه. شباب ان شاء الله ادخلكم وياي صحباني. راح يكون اعضاء السيرفر بس 5، اللي هو اني، راح اجيب ناس. وهاي راح تصير منطقتي هنا بهذا الجبل. بس والله جبل حلو. هنا منطقتي يمين راح تصير. اوكي شباب، هسه لميت الموارد وجبت فحم. فنخلي الفحم ونخلي ناخذ الاكل. سويت اسر اللي قتلته هواي خرفان، قلت سويت اسر هواي. وهسه خلي نبني لنا بيت مؤقت، يعني بيت بس هيجي نقعد بيه. نحلل هذا الخشب، نحلل هاي، خلينا ستاك بس. حلو، نجي خلينا هيجي بيت مؤقت. واخر دجاجة مؤقت على قد حالنا. اوكي شباب، خلينا نبني. بس هسه ما اعرف ساند منين راح اجيب حتى اطبخه ويعطيني قزاز. والله ما اعرف منين راح اجيب. ودور الكواليس اخليهن، اسوي لي قزاز او اروح ادور على قزاز. اوكي، نصعد. شو اخذ قبل شوية متت لان كريبر طق علي، فما اعرف ما ودي نسهر راحن. لا خلص الخشب، نحلل واسوي جستات همينه، لان الجستات حلو يفيدنا. ونخلي بين اغراضنا ما نحتاجهن. لا هنا خطأت.
نكسر، وهنا نخلي شباك. شباب راح تقولوا لي ليش بيتك مربع؟ يعني شباب هسه أنا موارد ما عندي موارد ابني لي بيت كوارتز، لو بيت مدن ما عندي موارد. فإن شاء الله بالمستقبل ابني لي بيت مدن يعني مدن. فنكسر هاي، نجيب هذا الخشب الأبيض ونكسر القاعية حتى نسوي القاعية من الخشب الأبيض حتى يطلع لنا حلو البيت، ما نخليه كله من لون واحد. نكسر الجو الصغير، خليه ما أعتقد يكفي الخشب، ما أعتقد، فماكو داعي أخلي جو الفرن. اوكي شباب، لازم اكسر بالكت الله يكفي الخشب، حتى لو بس بلكة وحدة ناقصتني. لا شباب ما يكفي، يلا هاي من هنا نسويها هيك اضافات. فهسه خنروح ندور على ساند، لو يمكن راح يجي الليل، ونروح نجمع اكل. ثواني بس الماينكرافت علقت، نروح نجمع اكل لان ما نقدر نعيش بدون اكل، نقوم نتدمج ونموت. ناكل. ها بقت السقفية، نسوي السقفية. والله ما ادري شلون اسويها. ابني والله جا الليل، خل يجي الليل بعد وحتى انام. استنى شدي ما اطب من جوا انام. اوكي شباب، وصباح الخير. نكمل البيت. فمثل ما شفتوا هذا البيت كملناه. ان شاء الله الحلقة الثانية نطور البيت ونروح نسوي لنا كهف، حلقة كهفية او كيفينج. فأوكي شباب، هنا وصلنا لنهاية الحلقة. أتمنى عجبكم المقطع، إن شاء الله يعجبكم. لا تنسوا اللايك والاشتراك وبيس اوت.